في نوعين من الطلبة: طالب الناس كلها بتحبه، بيذاكر، بيجيب درجات، بيسمع الكلام، اسمه دايما في لوحة الشرف. وطالب تاني، ولا مدرس طايقه، دايما ساكت أو بيتكلم غلط، عمره ما جاب درجة حلوة، وكل الناس شايفاه فاشل. أحمد كان الطالب الشاطر من أول يوم في المدرسة، وهو معروف، بتاع دروس، متفوق، بيجاوب، بيذاكر 6 ساعات في اليوم، وأهله بيعلقوا له الشهادات على الحيط. كان كل ما ينجح الناس تقول: ده مثال للتلميذ المثالي. كان بيمشي في المدرسة كأنه نجم. أما يوسف كان عكسه تماما. المدرسين بيقولوا عليه مش هينفع فيه حاجة، كل امتحان عنده كابوس، الدرجات صفر أو قريب من الصفر. كل يوم يسمع جملة: أنت فاشل، أنت مش بتفهم، أنت بتضيع وقتك. حتى أهله بدأوا يصدقوا ده، وبدأ هو كمان يصدق. بس تعالى شوف المفاجأة. عدت السنين، أحمد دخل كلية من الكليات اللي الناس كلها بتحلم بيها، لكن اكتشف إنه مش بيحبها. ضغط، توتر، توقعات عالية من كل اللي حواليه. وبعد سنتين قرر يسيب الكلية. فضل تايه، مش عارف هو مين ولا عايز ايه، لأنه طول عمره كان بينجح علشان يرضي الناس، مش علشان نفسه. أما يوسف بعد ما خلص ثانوية عامة بدرجات على قدها، قرر يدور على شغفه. بدأ يتعلم حاجات على اليوتيوب: فوتوشوب، فيديو، برمجة، تصميم. اشتغل في مطبعة، اشتغل ديليفري، وفر فلوس، وبدأ ياخد كورسات أونلاين. كل يوم بيقع بس بيقوم، لحد ما في يوم عمل مشروع صغير على الإنترنت وبدأ يكسب منه. عدت 5 سنوات، اللي كانوا بيقولوا عليه فاشل بقوا يسألوه: إزاي عملت كده؟ اللي كانوا بيضحكوا عليه بقوا يشتغلوا عنده، واللي كانوا فاكرين النجاح درجات بقوا ساكتين. عارف الفرق بين أحمد ويوسف؟ أحمد كان ناجح على ورق، بس تايه من جوه. يوسف كان فاشل في نظر الناس، بس كان مؤمن بنفسه. المدرسة مش مقياسك، الدرجات مش هويتك، وآراء الناس مش هي الحقيقة. انت ممكن تكون النهاردة أقل واحد في الفصل، بس بكرة تكون أكتر واحد ناجح في الحياة. مش علشان الناس صدقوك، لأ، علشان انت صدقت نفسك. فلو كنت فاشل في المدرسة، افهم حاجة واحدة: انت مش فاشل، انت بس لسه ما بدأتش الطريق اللي بتاعك. ممكن تتفوق في حاجة مفيش امتحان بيقيسها، ممكن تبرع في مهارة محدش علمها لك، وممكن تبقى حاجة عظيمة. بس لازم تبدأ. ابدأ النهاردة، ما تستناش حد يصدقك. صدق نفسك وكمل، واللي بيضحك دلوقتي هيسقف لك بكرة. فلو كنت فاشل في المدرسة، افهم حاجة واحدة: انت مش فاشل، انت بس لسه ما بدأتش الطريق اللي بتاعك. ممكن تتفوق في حاجة مفيش امتحان بيقيسها، ممكن تبرع في مهارة محدش علمها لك، وممكن تبقى حاجة عظيمة. بس لازم تبدأ. ابدأ النهاردة، ما تستناش حد يصدقك. صدق نفسك وكمل، واللي بيضحك دلوقتي هيسقف لك بكرة. ولو الفيديو ده لمسك أو حسيت إنك محتاجه، اضغط لايك واشترك في القناة علشان نوصل لناس شبهك محتاجين يسمعوا الكلام ده. وصدقني، اللي جاي هيكون أقوى بكتير، ليك وليا ولنا كلنا.